Bonjour ladies and gentlemen، مرحبا بكم في vlog جديد again. نهار شباب مزيان، معاكم المهدان، اموركم في الاجبان. وكما قلنا الرحلة بدات يا الاحباب، والمهدان حاليا في اندونيسيا، بالتحديد في العاصمة جاكرتا. من هنا باش تبدا المغامره، باش نهزكم معايا ونمشيو نكتشفوا ثقافة جديده، بلاد جديدة on the list، والمهدان شاد ال piste. Spécial dédicace للعباد اللي تعمل like و comment و share قبل ما يوفى الفيديو، على خاطر عندهم الثقة في المنتوج وعندهم الثقة في المهدان. Coming up بعد الفيديو هذايا، peace. Yo, A2, you crazy for this one. Not up? You don't go up? Wait for this guy to. Good, لا good. هذوما الكل يتفرجوا فيا وانا نعمل في ال intro. Déjà هما صوروني. Terima kasih. البلاصة هذه اسمها كوتا توا، donc كوتا توا هي ال old town في جاكرتا، هي العاصمة القديمة. كما تلاحظوا تشوفوا البني نتاعها كلش عليه اوروبي، على خاطر اندونيسيا كانت مستعمرتها هولندا 350 سنه، 3 قرون ونص صحايبي. Donc ال old town كلها تشبه الهولندا، ديما حافلة لهنا، surtout في ال week-end، spectacle وجو وغناء وشتيح. والبلاصه هذه بالذات المربع الكبير اسمه Square فتح الله، انا اسمه بالعربي. وفما restaurant هذايا كافيه باتافيا، هو من les restaurants اللي معروفين هنا. Mais المهدان يحب يمشي يكتشف شوية الاكل الشعبي ويشوفهم شنو يفطروا الصباح، نعملوا الفطير نتاعنا ونبداو النهار. Donc فطور الصباح باش نعملوه لهنا في البلاصة هذه، بعثونا لها الاندونيسيين، قالوا لي كان تحبوا تفطروا فطور اندونيسي 100% لازم تجيو لهنا. Donc نجربوا، الدنيا مغامرات صديقي. فطور الصباح نتاع اندونيسيا، هذا الفطور الرسمي معناه. محلاهم لهنا، هذه الكوجينه، ال comptoir البسيط الجميل. ندخلكم وراء الكواليس. This is goreng. ها؟ Kerupuk. كروكو. Kerupuk. Kerupuk. Crackers lah. Kerupuk يا kerupuk. Terima kasih. Sambal chili. So this one like make it spicy. This is the sauce. Chili sauce as well. But this one is more traditional. But this one is the So I'm gonna use this. Yes, this one is better. Thank you so much. Sure. Thanks. Yeah, sure. Donc فطور الصباح خويا باش نعطيوها فطور اندونيسي، الفطور الاندونيسي الرسمي اللي يفطروه تقريبا معظم الشعب على الصباح. بكل صراحة غريب، وينك يا دراع، وينك يا صحلب، وينك يا كفتاجي، وينك يا تونسي. Donc بالنسبة للفطور هذايا عندك اللونتونغ، هذايا اكثر حاجة معناها يفطروها لهنا الصباح، ومعاها الصحن هذايا اللي هو الباكسو، باكسو اللي هو الدجاج المكعبر. وبالنسبة للونتونغ هو شفتوه هذايا هو روز، فما كيفاش عملوها هكايا، يلفوه الروز في وسط الورقة نتاع البنان ويخليوه مده حتى ياخذ الشكل هذاك، ومن بعد يتقص ترونشات ويتحط هكايا ويفطروا به معناها عادي. وديما فما المقرمشات هذيا partout، اي restaurant باش تدخل له باش تلقى التقرميش على جنب بحذاك يجيبوا لك، وعندهم انواع واشكال، ويعديوا بالتاي اللي هو بالثلج، ال es معناها ice والته معناها thé، ice tea اللي هو es teh، سهل برشا. وهذا هو الفطور، غريب عجيب صراحة، اما المهدان اكيد باش يلعب له بالخبرة، ما فماش كلام. جات باش تعاوني شوية في اللفاح. شافتني خليت الثوم. Wow، thank you. Okay، terima kasih. غريب يعني صراحة، هذا فطور صباح غريب، الحكاية كلها expérience، وتجرب ثقافة نتاع بال شنو ياكلوا، وتحاول ما تكونش انسان منغلق على نفسك، تحاول تجرب وتشوف. Mais okay، القدمة الأولى باش تجيك غريبة، الثانية تجيك غريبة شوية، وبشوية بشوية تولي تحس اللي لا علاش لا يعني. ونحن مازلنا لهنا، donc كل مرة باش نكتشفوا ماكلة وجونا باهي. لا أنا عجبني هذا باكسو. She says she want to take a photo. Yeah, we're gonna take picture, yeah. اسف ما حبوش يخلصوا عليا، يعجبكش. Thank you so much. Thank you. Nice to meet you. Thank you. Thank you, my Thanks. friend. Thank you. Thank you, my dear. What's your name? Herman. Herman? Yes. You? Wiwi. Wiwi? W Oui, W. W. Wiwi, yeah, very easy name. Thank you very It was much. really tasty Thank food. you Thank very you so much. Thanks. And nice to meet Nice you to as meet well. you. Wiwi. Here it's Wiwi. Very easy name. Thank you, my dear. Thank you so much. Bye bye. See you. What's your name? Mahdi. Mahdi. Yeah. أهلا وسهلا يا. Huh? أهلا وسهلا. اهلا وسهلا. So طيب. I need to wear this one. No need, no need. وهنا خويا ما عندكش مشكلة مع ال transport، على خاطر تنجم تاخذ موتور خويا وتوحل جوك باهي. هذيا Gojek، هبط application Gojek، تطلب موتور، تطلب اي حكايه، surtout عندهم برشا circulation، donc هذا يكون احسن خيار. Thank you bro. من المعلومات اللي صدمتني وعرفتها لهنا اللي اندونيسيا فيها اكبر نسبه مسلمين في العالم، هما 260 مليون نسمه وفيهم 88% مسلمين، والمسجد اللي ورايا هو ثامن اكبر مسجد في العالم، وفي وقت من الاوقات كان اكبر واحد في العالم. المسجد هذا عملوه بعد الاستقلال نتاعهم من هولندا، وذاك علاش سموه مسجد الاستقلال، حبوا يعملوا مسجد كبير يليق ببلاد فيها اكبر نسبه نتاع مسلمين في العالم. ملا مسجد ما شاء الله. ومن الحاجات اللي باش تجلب الانتباه نتاعك، ماكش باش تشوف فما صبابط وشلايك البرا قدام المسجد، بحكم هما خادمين عليه ومنظروا مزيان على الاخر، donc اول ما تدخل من غاديكا تمشي تهز الصباط نتاعك، تحطوه لك في ال casier ويعطيوك ال numéro باش يخليو الامور كلها واضحه، وذاك علاش العباد قاعدة تمشي حافيانه لهنا وخادمين على النظافة نتاعو بالقدا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة كيف الحال؟ الله. وعليكم السلام. Where you come from? I'm from Tunisia. Tunisia. Yeah. The shoes should be here. Yes. Terima kasih. Sama-sama. عطاوني numéro في السبادري، كما تلاحظوا لهنا ما تشوفش اكل السبادريات مطيشه وكل حكايات وشلايك وما لقيتش شلاكتي وكل فازات، donc يعطيهم الصحة، معناها فكرة مزيانه برشا، ما نعرفش يعملوها في برشا بلدان ولا لا. تحط السبادري نتاعك، تاخذ numéro وتمشي على روحك. السلام عليكم. شكرا. مع العلم انا جيت في short، mais مش مشكل، تمشي يعطيوك تلبس حاجة كاللي يلبسوها هما، ما نعرف شنو يعيطوا لها. هذا المسجد من داخل، شوف ما شاء الله دوب ما تطلع هذا l'étage الاول، وشوف الساحة هذه. بالحق بصراحة من أحسن الجوامع اللي شفتهم في حياتي، اللي دخلت لهم في حياتي. جامع رو ما نعرفش كيفاش باين في التصوير، mais راو كبير بطريقة، وال design اللي فيه وكالزخرفة والكتيبة بالعربي، ولا والعباد محليهم الكلها فرحانة كي يشوفوك هكايا، يعرفوك اللي أنت ماكش اندونيسي يفرحوا بيك. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Up. Oh. Oh. Bye bye. This one, my WhatsApp. Okay. Thank you. Thank you so much. Nice to meet you. Terima kasih. Bye. عطاني ال business card، قال لي كان تستحقني كلمني. بالحق العباد لهنا مش عاديين، مش عاديين جمل. هذا سانسور تهبط طول من هنا، وهذه الساحة كاملة، وتهبط من هنا حفيان امورك واضحة، تمشي تهز الصباط نتاعك. شكرا. تو تعدينا هنا خويا باش نوريكم صاحبي هذا كل يوم نجي نسلم عليه ونطل عليه. اوا صاحبي، اوا قردون، اوا قردون، يتفكرني شو يدو، شو يدو محلاه، شو محلى يديه، شو محلى يديه، يا قرود يا مزيان، يا قرود يا مزيان. ها نحالي يو قطع لي الكابل عليه عليه، شو ما شبوا محلاه ولا نضيف وشباب. Bye bye. وتوا احنا جينا للحي الصيني Chinatown في اندونيسيا، ولك ان تتخيل قداش من صيني عايش هنا. 8 مليون يا ابو قلب، معناها نحن نفوتون بالصبر 12 مليون، 8 مليون يعني presque قد تونس. Donc باش نمشيو نكتشفوا، على خاطر فما برشا حاجات غريبة وعجيبه قاعد نشوف فيها انا تو. نزكم ونمشيو، لازمني ما نبداش نطنبج لا يشدوني جاكي شونات يكوروا بيا. هاي شوفوا المشروع هذا اللي ورايا خويا، احقر مشروع في العالم. انا déjà مخي وقف على خاطر هذه اغرب حاجة ريتها في حياتي. العصافر هذوما ما همش للبيع، هذوما لاصحاب القلوب الرحيمة والضعيفه. تمشي تعطيه انت فلوس يقول لك اختار عصفور باش ترده حر ويطير. ال business هذا بالحق غريب عجيب، عمري ما سمعت به في حياتي، اوسخ من كده ما فيش. Give me one. تو ناخذ واحد خويا نشوفوا شكون معناه سعيد الحظ. هذا العصفور سعيد الحظ اللي باش يمشي يعيش. رد بالك رد بالك يا معلم، الحومه ذي ما عادش تدور فيها. الى اللقاء. Donc هذا ال marché نتاع الصين، ال marché نتاعهم اللي في حومتهم. تلاحظوا من الديكور، هاي تلاحظوا من الديكور. Yes. ها؟ Siang-siang maling seng. Chang chang Maliseng. Maliseng. Itu bahasa YouTube ya. Bahasa Indonesia pencuri. OK، terima kasih. Yes. Terima kasih. والله لا فهمت شيء يا حاج. حاسيلو حسني قلت كلمة بالعربي عطاها حايده. بديت تشوف في الجيران والمشاهد هذيا، اعرف روحك اللي انت في Chinatown. المعلم فهمتني قاعد يذبح ويسلخ في الجيران عادي جدا معناها. Mais جوهم باهي، جوهم باهي، مريقلين. Ngepot, ngepot. Hi, how are you? Terima kasih. Bye. ما عليها مقبلة تغزر وتضحك. هاي قلنا خلينا نصوروها. شوفك اللحيد كلها dragon Chinese tattoo. ها Chinese tattoo، هذايا التاتو نتاع China. والله يعطي الصح. Terima kasih. Okay. Thank you. اناناس شوف كيف هي مقشره معلم، بالضبط مخدومة خدمة صحيحه. Yeah, one. That one 5000. Yeah، تسمع 5000 تقول خلت، وهي ما نعرفش يقول لي حتى الدينار ما جاتش. شوفك الوحيدة مخدومة خدمة صحيحه، خزها وتنطلق يا خويا. صريح هذا مقشره جوها باهي وبنينه وحلوه مش normal. ها circulation لهنا وشاده بعضها على خاطر فما المعبد نتاعهم. تعرفوا اللي فما ديانة اسمها الديانة الصينية، معناها ديانة نتاعهم هما بركة. تو نشوفوا كيفاش ندخلوا، نجموش نصوروا من داخل. Donc توا داخلين للمعبد هذايا اللي هو اسمه ويهارا دمرا باكتي. ويهارا دارما باكتي. OK، terima kasih. Donc اسمه ويهارا دارما باكتي، نطلعوا نتعرفوا عليه. الديانة هذه اسمها الكونفوشية بالعربي، المؤسس نتاعها فيلسوف. والغريب في الديانة هذه كونه ما عندهمش إله واحد، يمنوا اللي فما إله واحد، أما كي يجيو باش يطلبوا مثلا، تحب تطلب مثلا تدعي بالصحة وإلا بالفلوس، بالرزق، بالعرس، إن شاء الله تجيب صغار، تلقى كل إله لهنا له بموضوع. تكسر الراس خويا ما نحبوش، يعني كل إله له بموضوع. أنت عندك مشكلة نتاع فلوس خويا 22 تمشي للاله هذاك، الاله هذاك هو مسؤول على الفلوس، تحكي معاه تك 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 وتنجم تعطيه انت فلوس وزعما يرجعوا لك هما معناها اكثر. تبدا فما مراة مثلا ما تجيبش الصغار، فما الهه لهنا نمرو قداه 18 بالنوامر، يعني جوهم باهي، تجي تقف وتدعي لها، لا هي ان شاء الله تجيب الصغار، الهه الخصوبة كما نقولوا احنا. حتى نمرو 17 معناها تحس برشا عباد قاعدة تمشي له. This one for partner. هذا يا خويا كي تحب تطلب الزوجة الصالحة. ومن اغرب الحاجات اللي هي بالحق غريبة برشا، كونه لهنا يمنوا بحاجة غريبة جدا، كي انت تحرق الفلوس ترجع لك الحياة الثانية اللي باش تعاود تعيشها، يرجعوا لك اكثر فلوس. عبارة انت عايش في الدنيا تحرق في الفلوس وقاعدة تخبي فيهم للحياة الاخرى، معناها الصراحة غريبة عجيبة الديانة ذي. Thank you. هذوما اللي عاونونا باش يحكيوا لنا على الديانات وكل شيء، donc يعطيهم الصحة. Thank you so much. Thanks. طيب باش نمشيو نقابلوا صحابنا، وعندنا صاحبنا اندونيسي هو اللي باش يستدعانا على العشاء، donc نهزكم ونشوفوا شنو العشاء ان شاء الله يطلع العشاء ناجح. اضرب لي بابا على التطور، اضرب لي على التطور، قبل ما تطلع خويا في الكار تعطيها ضربه تعقيم بالالوان، وتقف خويا لهنا قدام الكاميرا وتعطيك درجه الحرارة نتاعك 36، جاوك باهي تنجم تمشي. تلبس ال masque وال lunettes وتضبب الدنيا، donc لازمك ديما تخلي خشمك يتنفس. ملقح ثلاثة مرات صحيح. هذايا الكار في جاكرتا، مزيانه نظيفة كالعاده، معقمات وكاميراوات ودنيا، وحتى كي تبدا تمشي تشوف مناظر جميلة على الاخر معناها. طلعنا توا في الكار باش نمشيو نتعشاو، استدعانا رافائيل من اندونيسيا، donc هو اللي استدعانا. ونحن توا في الباص برجولية معناها، à part كونه الباص مزيان تبدا تشوف في مناظر يعمل لي باش نهبطوا، تبدا تشوف في مناظر مزيانه على الاخر. اما انا باش نخلي لكم حلقة كاملة باش نصوروا، باش نخلي لكم حلقة كاملة نصور لكم ال centre-ville نتاعهم. Let's go. So هذا ال restaurant اللي باش ناكلوا فيه، نطلعوا خليهم يشدوا بلاصة ونطلعوا نمشيو نتعشاو. Kuning atau putih? Aku yang kuning ya. What you want to drink? Drink cola. Just cola? You don't want to try authentic drink from Aceh? Yeah, okay. We're gonna try it. Yeah. I also went for the tea. I have no idea what I'm gonna get. ما عليكم، نحن انا بدي ماني فاهم شيء معاكم. البلاصة هذيا اسمها Blok M، فيها restaurant مزيان، استدعانا صاحبنا لهنا باش نجربوا الماكلة هذيا اسمها mie goreng Aceh، اللي هي normalement noodles، وكيما تشوفوا فيها كيما الشيبس وفيها الكاكاويه، كروفيت واللحم، وتبدا spicy معناها حارة وبنينه برجولية. وخذينا هذايا اللي هو التاي اللي اسمه لهنا teh tarik. Teh tarik معناها تاي اللي يكون مخضخض، وهكا شفتوه بالكشكوشه وكل شيء. وعطاونا ال sweet هذايا من عندهم، يعطيهم الصحة. What is the name of this؟ وال sweet هذايا اسمه تشاناي، زاد بنين. من الاول ما فهمتوش انا، ومن بعد في الاخر طلع هو معناها حاجة حلوة. Donc باش نلعبوا لهم بالخبرة، بطبيعتي قطعني الشر اليوم نهار كامل وانا نجري من بلاصة لبلاصه، كينو في الاخر لقينا ماكله مزيانه. Donc توا خلينا خويا نعطيوها ضربات دمق، والدمق ينحي القلق يا حبيبي. من اندونيسيا وفي الفيديو اصدقائي، ما تنساوش تعملوا like و comment و share. نشوفوكم الفيديو الجاي. Peace.